دونك نبداو على بركة الله. لو dipôle magnétique. دونك أشنو هو الdipôle magnétique؟ الdipôle magnétique هو واحد une source de champ magnétique إما يكون aimant ولا circuit parcouru par un courant d'intensité I. OK indépendant du temps. دونك أشنو غنجي ناخدو حنايا؟ غنجي ناخدو واحد spire OK spire circulaire spire circulaire واحد spire circulaire c'est bon. Elle est parcourue par un courant d'intensité I. C'est bon. هاد السبيغ هادي أوكي الديامتر ديالها هو D. سي بون. دونك أشنو هو لو مومون مانيتيك؟ شنو هو لو مومون مانيتيك؟ لو مومون مانيتيك M إيكال à quoi؟ إيكال à I fois la surface S. La فيكتور surface. فيكتور اللي هي I fois S fois الفيكتور نورمال N. دونك فوالا ها لاكس زد ديال الديبول ديالنا. Et on veut calculer le champ magnétique, OK, le champ magnétique et le potentiel vecteur en un point M très éloigné du dipôle كما شفنا في l'électrostatique في الديبول électrostatique en un point M il est très éloigné ها M donc la distance OM هي R la distance OM راه هي R il est très supérieur à D كبيرة بزاف على D donc هذا هو اللي كيتسمى l'approximation dipolaire. واش متفقين؟ دونك R كبيرة بزاف على D دونك هذا كيتسمى approximation dipolaire. متفقين؟ approximation dipolaire. Le moment dipolaire M هو le courant I هو S fois le vecteur normal. Donc le moment dipolaire هو هذا M. Le moment magnétique dipolaire. Moment magnétique dipolaire. مزيان. Donc le potentiel vecteur créé ici. Donc voilà votre point, le point هنايا هاد l'angle هادي هي θ. بحال إلا راك خدام بلي كوردوني سفيريك. واش متفقين؟ بحال إلا رانا خدامين بلي كوردوني سفيريك. أنا نجي نقلب لكم الآخر. إلا حطيت لاكس زد بحال ما هكذا. إلا حطيت السبيغ ديالي هنايا هكذا. سي بون. فوالا لاكس زد. Voilà le point M, elle est très éloignée du dipôle. كبيرة بزاف على الآخر. Le point M, elle est ici. Donc voilà le système de coordonnées. هاد المرة هو le système de coordonnées sphérique. هاد l'angle هادي هي θ. ياك؟ سي بون هاد l'angle هادي اللي عندكم هنا هي θ. هاد la distance OM هي R. distance OM هي R. وكندير البروجيكسيون إلا باغي الآخرين. Voilà Y et voilà X. Donc l'angle phi اللي عندي l'angle phi راه جات هنايا l'angle phi. إلا درت البروجيكسيون في لو بلان غادي يجيني l'angle phi هي هادي. دونك l'approximation dipolaire كتقول لي بلي هاد لا ديستانس هادي دونك فوالا لو كورون إي كيسيركول في هاد الديبول هذا في هاد السبيغ هادي et voilà votre moment magnétique dipolaire M تي M اللي هو I fois S fois N هذا هو le moment magnétique dipolaire. دونك اشنو كتعرفوا نتوما بالنسبة لي كوردوني دونك لو فيكتور ER هذه هي الفيكتور ER هذه هي الفيكتور E دو تيتا اون كوردوني سفيريك غير غابيل مزيان. لو فيكتور او في كيفاش تكون عامل الفيكتور او في شي حاجه بحال ما هكا سي بون. ونجي نسمي لو فيكتور اورو نجي نسمي هذا الفيكتور نقدر نسميها اورو هذه هي اورو يسوي هذا لو غايون هذا في لو بلان سي بون و فوالا لو سونتر. دونك لي فيكتور اللي عندنا لي فيكتور ديال البروجيكسيون
اش ممكن تلاحظوا كتجي الا خديت كا او ار مشيت في لا ديريكسيون كا اوكي او ار بين كا و او ار شنو كاين بين كا و او ار نحط غير الريبريزونطاسيون ديال لي فيكتور كا معها او ار هاد لونغل هادي هي تيتا الا جيت من كا لاورو بين كا و اورو كيفاش عاملين كا و اورو كا و اورو راه متعامدين متفقين غتجيني اورو جايه بحال من هكدا هادي اورو ماشي اوفي واشنو غتبقى ليا غتبقى ليا او دو تيتا او دو تيتا غتجيني جايه بحال من هكدا هادشي راه شفتو في لا ميكانيك راه غير كنعاود نذكركم بهاد لي ريبريزونطاسيون مزيان نجي لهنايا ونعطي ليكسبريسيون اشنو قلنا على لو بوتونسيال فيكتور كري في هاد لو بوين هادي دونك لابروكسيماسيون دي بولار ار كبيره بزاف على دي كبيره بزاف على هاد لو غايون ديال السبير ديال الديبول دونك اشنو كتعرفوا على ا لو بوتونسيال فيكتور ا دي ا ايكال كوا دي ا au point M égale à mu 0 sur 4pi ياك fois quoi fois l'élément de courant DC sur la distance PM PM يعني خصني نجي نختار ان élément نجي نختار ان élément de courant هنايا DC il est centré autour du point P مزيان وهذا distance هذه هي PM متفقين هذه راه distance PM ركز معايا مزيان غير في لي كالكول وغتفهم ان شاء الله دونك هذه كي تيغال à mu 0 sur 4pi I fois dl sur la distance PM مزيان دونك من هنايا اشنو غتلاحظ دونك لو بوتونسيال فيكتور A créé par le dipôle اشنو غادي يكون هنايا A au point M égale à mu 0 I sur 4pi l'intégrale على هاد السبير هادي اللي فيرمي l'intégrale على السبير ديال هذا كله ديال dl sur PM دونك هادي اللي كنعطيك دابا اسهل ميثود باش انك تحسب لو بوتونسيال فيكتور هذه هي الميثود السهله فيها اشنو عندنا كاين عندنا واحد الفورمول مهمه في الرابيل ماتيماتيك كتسمى فورمول دو كيلفن فورمول دو كيلفن اوكي كنستعملوها في الكالكول فيكتوريال اللي شنو كتقول لك باللي لانتيغرال فيرمي اوكي سور واحد الكونتور فيرمي سي ولا غاما ديال واحد لا فونكسيون اف فوا le vecteur déplacement dl égale à l'intégrale sur la surface s'appuyant sur le contour, le contour ديال ds ok produit vectoriel le grade ديال هاد لا فونكسيون اف اوكي ما عرفتش دار معكم هاد الشابيتر هو ديال الرابيل ماتيماتيك ولا ديجا هادشي كنتو شفتوه في الالكتروستاتيك غير هاد فورمول دو كيلفن جو بونس با ما تكونوش شفتوها في الالكتروستاتيك المهم هي اللي غنستعمل دونك نطبق هاد لانتيغرال هنا شنو كطلع شنو كيلعب الدور ديال اف هنا لا فونكسيون اف ال ها هو هذا شكون اللي كيلعب الدور ديال لا فونكسيون اف دون سو كا لا فونكسيون اف هو 1 سور بي ام واش متبعين معايا الشباب واش متبعين Oui. دونك هو 1 سور بي ام دونك نجي نطبق هنايا لانتيغرال ديالي غيجيني لانتيغرال دو كوا لانتيغرال دو 1 سور بي ام اللي هي لا فونكسيون اف فوا دي ال ايكال كنطبق غير هاد العلاقه هاد القاعده هادي دوبل انتيغرال سور لا سورفاس اس اوكي فوا كوا فوا دي اس برودوي فيكتوريال الكراد ديال 1 sur PM ديال لا فونكسيون f 1 sur PM بيان سور راه الكراد او بوان بي الكراد او بوان بي متفقين كراد او بوان بي مزيان اشنو بقى ليا دابا الفيكتور بي ام ايكال كوا الفيكتور بي ام اون جينيرال فيكتور بي ام اشنو هي بي ام هي بي او بلس او ام مزيان او لا بغيت نقول لك هي او ام موان او بي مزيان كي تيغال دونك الا بغيتها اون فونكسيون ديال ام و بي شنو غندير بين ام و بي هي اكس ام
moins xp suivant i plus ym moins yp suivant g plus zm moins zp suivant k. هذه كتعرفوها شفتوها في النيفو ديال الليسي ديال التاسعة ولا السابعة. دونك من هنا شنو غنلاحظ؟ لا ديستونس بي ام ايكال كوا لا ديستونس بي ام هي لا غاسين هي اكس ام moins xp ok au carré plus ym moins yp au carré plus zm moins zp au carré à la puissance 1 demi. كلشي عارفها la racine هذوك pm. Donc 1 sur pm égale à quoi 1 sur pm. غتجيني هنا moins 1 demi. قلبت. مفهوم الشباب لحد الآن هنايا؟ ما ننساش هاد لو موان. لحد الآن مفهوم. دونك هنايا لقيت بي ام. فاش غتجي تعمل لي الكغاد تجي تحسب الكغاد راه بسيط. فاش غتجي تحسب لي الكغاد ديال كوا ديال au point P OK le grade au point P de 1 sur PM OK اشنا هو دونك فاش كنقول لك الكغاد au point P راه شنو كنقصد به الكغاد au point P راه هو la dérivée par rapport à xp suivant i plus la dérivée par rapport à yp suivant g plus la dérivée par rapport à zp suivant k يعني فاش كنقول لك الكغاد ديال 1 sur PM راه غديريفي هذا بالنسبه لاكس بي اوكي بلس الديريفي بالنسبه لاي بي الديريفي بالنسبه لزد بي كامل باش متفقين كنجي كنعوض هنا لا فونكسيون مثلا 1 سور بي ام الكراد مثلا الكراد ديال شي فونكسيون هنا مثلا راه لا ديريفي ديال هذه بارابور اكس بي لا ديريفي ديال هذه بارابور اي بي ميم اكسبرسيون كنجي نديريفي 1 سور بي ام هاد الاكسبرسيون ديال 1 سور بي ام فاش غادي نجي نديريفي سي سامبل دو فيريفي بلي هاد الكراد هذا ايكال ا بي ام سور بي ام على بويسونس 3 واش مفهوم الشباب واش مفهوم الله يرضي عليك مش واحد يجاوبني هنايا انا عطيت الاكسبرسيون ديال بي ام قلت لك Oui. الكراد او بوان بي مفهوم نعم ام واش فيكس ما سمعتكش واحد البنت اخرى كانت سولات ام واش فيكس لا ام بعيده بزاف ام بعيده انا قلت لك لو غراد او بوان بي حيتاش لا ورجع لا ديفينيسيون لا غراد او بوان بي في الرابيل ماتيماتيك لو غراد او بوان بي واش متفقين كنجي كندير في بارابور اكس بي ما قلتلكش لو بوان ام فيكس ولا بوان ام الي تري زيلواني من ديبول انا هنايا كنطبق الفورميل دو كيلفن لو غراد او بوان بي لو غراد او بوان بي كون كان لو غراد او بوان ام غاديك واحد لو موان هنايا مزيان دونك هنايا متفقين لحد الان في هاد لابارتي هادي دونك لو بوان ام اش عندي لو بوان ام دائما في الديبول لو بوان كيفاش كتكون لو بوان ام كيفاش كتكون اي تري هذا هو لا كونديسيون اللي كنعرفين ليها اي تري زيلوانيي اي تري زيلوانيي دو ديبول بمعنى هاد لا ديستونس بتي ار اللي هي او ام اللي تري سوبيريور لو رايون ار ديال السبير اللي هو دي سور دو وهذا كيتسمى سيدي لابروكسيماسيون ديبولار مقبله قلتها approximation إلا قال لك غابولي لابروكسيماسيون ديبولار أعطي هاد لا فراز وأعطي الكونديسيون ماتيماتيك مزيان اشنو باقي لي آخر نجي نعوض نجيب شوية عليه نعوض هنا اشنو قلنا دونك نعوض في لابروكسيماسيون ديبولار اخ هي او ام كبيرة بزاف على الدي دونك فاش كنجي كنقول لك بي ام الفيكتور بي ام ايكال كوا فيكتور بي ام ايكال كوا ايكال بي او بلس او ام اللي هي او ام شنو او ام هي ار سويفون او دو ار بي او شنو بي او هي موان لو غايون ار سويفون الفيكتور او هذا راه الي بريسك ار سويفون او ار علاش اون فا نيغليجي لو غايون ار هاد الفيكتور هادي ار سويفون اورو دوفون هاد لو غايون ار حيت هذا كبير عليه بزاف واش متفقين غنعتبرها هذه راه هي اللي بريسك او ام واش مفهوم الشباب بحال واش مفهوم ها الفيكتور غنرجع لك من لا فيغور نرجع لا فيغور مزيان ركز معايا مزيان هاد الفيكتور بي ام ها هي الفيكتور بي ام ها هي دي ها الفيكتور او ام ها هي دي
متفقين؟ هذه الفيكتور او ام. هاد فيكتور او بي راه صغيره بزاف، فيكتور او بي راه صغيره، هاد الفيكتور او بي راه صغيره، هذا ديستونس اللي هو لو غايون ار راه اللي نيجليجابل دوفون ار. دونك انا نقدر نقول باللي ار راه هي بي ام ابروكسيماسيون. واش واضحه هنايا الشباب؟ بمعنى هاد الكغاد بي ام سور بي ام 3، بي ام سور بي ام 3. فاش نجي كنقول لك الكغاد بي ام فيكتور سور بي ام 3 راه بريسك او ام سور او ام 3. الفيكتور او ام كاين اللي كيدير لها ار فيكتور على او ام 3 هي ار على بويسونس 3 موديول. واش مفهوم هاد لابروكسيماسيون ديبولار شنو كيعطيني؟ مفهوم الشباب؟ دونك Oui. فوالا جاتني لو بوين او هنايا، جاتني لو بوين بي هنايا، لو بوين ام راه بعيده عليهم بزاف، هذه هي ار اوكي، وهذه هي لا ديستونس بي ام. دونك اودي قلت بلي اون فا نيغليجي هاد لو غايون هذا لا ديستونس ار دوفون بي. متفقين؟ اوكي. نجي نعوض دابا في الاخر. دونك الكغاد كي غيولي الكغاد، الكغاد الكغاد دو 1 سور بي ام au point P راه هو R sur R à la puissance 3 à l'approximation dipolaire. Donc il a déjà question rappelez à l'approximation dipolaire que devient l'expression ديال الكغاد ولا البوتنسيال على تعطي. دونك نجي لهنايا ونكمل الكالكول ديالي. نجي هاد الانتيغرال هذا كيفاش غيولي الانتيغرال. دونك هاد الانتيغرال كي غادي يولي كوبي اوكي. ركز معايا مزيان. دونك هاد الانتيغرال هو الانتيغرال دو دي اس برودوي الكغاد اش غيولي R sur R à la puissance 3. ما عملت والو هنا يا شباب. R à la puissance 3 مزيان. دونك هذا هو هذا الانتيغرال. نجي للبوتونسيال فيكتور. شنو قلنا على البوتونسيال فيكتور؟ A au point M égale à quoi? Égale à mu 0 sur 4pi l'intégrale de quoi? De dl sur pm. dl sur pm هو هذا اللي هي mu 0 sur 4pi l'intégrale pour les doubles intégrales de ds. اوكي نسينا هنايا كانت عندنا يمكن مي 0 فوا اي، مي 0 فوا اي. دونك دي اس برودوي فيكتوريال ار سور ار على بويسونس 3. واش واضح؟ دونك اشنو كتلاحظوا هنايا؟ قلنا اي فوا دي اس، اي فوا دي اس. الا دخلت الدي اس لهنا اش غتولي هاد ليكسبرسيون؟ هاد ليكسبرسيون كنانتيغري لا سورفاس، لا سورفاس ديال الديبول. يلا دخل هاد اي لهنايا غتجيك مي 0 سور 4 بي دوبل انتيغرال دو كوا؟ ديال اي فوا دي اس. متفقين الشباب؟ اي فوا دي اس. دونك الا كنت كندوي على لابروكسيماسيون ديبولار كنانتيغري انا على لا سورفاس. يعني هاد لانتيغراسيون على لا سورفاس حديت دي اس. هاد ار سور ار على بويسونس 3 ما كيتعلقش بالدي اس، كنانتيغري على لا سورفاس. ابروكسيماسيون ديبولار كنانتيغري غير على لا سورفاس. واش متفقين الشباب؟ هاد الانتيغرال هذا ما داخلش على ار على ار 3، كنانتيغري على لا سورفاس. شوف لو بوين ار كيفاش عامله ار، لو ار فيكتور. واش متفقين؟ دونك هاد الانتيغرال ديال اي، هاد الانتيغرال ديال اي فوا دي اس واش يعطينا اي فوا دي اس؟ بحال هكا هي ميو 0 سور 4 بي اي فوا دي اس. الانتيغرال ديال دي اس بوحديتو اونتر بارونتيز عندي افيك الانتيغرال ديال دي اس اش يعطيك؟ هو اس فيكتور لا سورفاس ديال الاخر ديال الديبول. الانتيغرال ديال دي اس فيكتور هو اس فيكتور. كلشي عارف هادي. يعني غتعطيك هنا اي فوا اس برودوي فيكتوريال ار سور ار على بويسونس 3. هذا هو البوتنسيال فيكتور. نرجع لاي فوا اس. اشنو قلت في اي فوا اس باغ ديفينيسيون؟ اي فوا اس هو ام هي ام. لو مومون مانيتيك. اوكي لو مومون مانيتيك ديبولار هو لو مومون مانيتيك ديبولار. وهنا في هنايا غنكون جاوبت على لا كيستيون ديال لو كالكول ديال لو بوتنسيال فيكتور. دونك لو بوتنسيال فيكتور au point M très éloigné égale à mu 0 okay, sur 4pi. اشنو غتجينا هذا؟ اي فوا اس هو لو مومون مانيتيك ديبولار برودوي فيكتوريال ار سور ار على بويسونس 3. هذه اللي عطيكم في لو كور. هو ما عطاكمش قولوا. هذه اللي عطاكم في لو كور ما دارلكمش ديمونستراسيون ديالها افيك ار. راه قلنا ار راه هي او ام.
راه هي لو موديل دو ار سويفون او دو ار عادي. ولو مومون مانيتيك راه قلنا هو اي فوا اس. كلشي مفهوم هنا الشباب؟ Monsieur, نعم. j'ai pas compris. Là, le grade ديال 1 sur P هو PM vecteur ou PM vecteur على PM وانا vecteur أس. ما نقدرش نبقى نحسب لكم في لي ديريفي هنايا. واش غنقبط هاد الديريفي اللي نبقى نديريفي فيها هنايا في هاد الليل؟ غنقبط هذا، غنقبط 1 سور بي ام نديري فيها بالنسبه لاكس بي في اي، نجي نديري فيها بالنسبه لايكغيك بي في الجي، نديري فيها في زد بي في الاخر. وعندي هنا لا راسين. اشنو كتعرفوا نتوما على لا راسين ديال اف بريم؟ راه هي اف بريم سور دو راسين اف. اوكي. D'accord. غنجي ندير الاشتقاق هنايا، غنجي نديفلوبي غير الاشتقاق. شنو قلت؟ غنعوض هنا ب 1 سور بي ام. اوكي. غنجي لهنايا ونعوض ب 1 سور بي ام. هنا نديري في 1 سور بي ام هاد اكسبرسيون 1 سور بي ام. نجي نديري في 1 سور بي ام هنايا، نجي نديري في 1 سور بي ام هنايا. اوكي. وغنلقى هاد الاكسبرسيون هذا هي بي ام سور بي ام 3. نشتق غير هاد الاكسبرسيون هذا بكل بساطه. دونك هادي من جهه. دونك هنايا لقينا الاكسبرسيون ديال لو بوتونسيال فيكتور. دونك الا بغيت نلقى انا الاكسبرسيون ديال لو شون مانيتيك. دونك الشون مانيتيك créé par un dipôle. Donc champ magnétique créé par un dipôle. دونك ركز هنايا مزيان الله يرضي عليك. دونك اشنو كتعرفوا نتوما؟ كتعرفوا بلي بي ايغال، بي ايغال كوا؟ بي Rotationnel de Rationnel de A. روتاسيونيل دو ا. مزيان. هاد لو فيكتور ا هاد المره اللي عندي كيفاش عامل هاد الفيكتور ا؟ هاد الفيكتور ا هادي كيفاش عامله؟ elle est portée par quel vecteur؟ تكون suivant J. suivant e phi. ارجع لهنايا. ها لو فيكتور e phi، ها الفيكتور يونيتار e phi. اشنو قلنا على الدي سي؟ رجع لهنايا مزيان، من بين الحويجات اللي كنا ركزنا عليهم قبيله ووضحناهم. دونك فوالا الفيكتور e phi هي هذه الفيكتور e phi. واشنو قلنا على الاخر؟ على البوتنسيال فيكتور. ال راه دائما تيكون مع الي باراليل. لو بوتنسيال فيكتور تيكون باراليل مع ليليمون ديال لو كورون. ليليمون دو كورون يد ال الي سوفون او في. لو فيكتور او في ماشي او دو تيتا. ها او دو تيتا فين جات؟ او في هاد المره اون كوردوني سفيريك مع او في. مزيان. هاد لو بوتنسيال هذا il dépend de quoi؟ واش il dépend de phi؟ Dépend de ρ. il dépend de r et θ. علاش il dépend de r و θ؟ قبط لي هاد لو بوين ام، قبط لي هاد ديبول. انا نزيد نوضح لكم هنايا كاع حتى السيميتري ولا انفاريونس. دونك الا قبطنا هنايا فوالا الديبول ديالنا. مهم ركز معايا مزيان في هاد لابارتي ديال الريزونمون. فوالا لاكس زد، وعندي لو بوين ام هنايا. ام فوالا لونغل تيتا. الا ضربت بفي، فاش كنجي كنقول لك في، فاش كنقول لك في راه هذه هي لونغل في. الا ضربت بفي في هاد لو سونس، الا ضربت بفي يعني كندور اوتور دو او زد. دونك راه عندي انفاريونس باغ روتاسيون سويفون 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 في. واش متفقين؟ بمعنى بلي شنو غنجي نلقى هنايا بلي لو شون لو بوتونسيال ا. اوكي. راه il نو ديبون نورمالمون ار و تيتا و في ما كيتعلقش بفي. il نو ديبون كو دو ار اي دو تيتا. تيتا لا، تيتا راه كيتعلق بها. شوف هاد لا فارياسيون. دونك الا كنت كندور هاد السيستيم لهنايا يعني بحال الا جات لي لو بوين ام لهنايا، الا جات لي لو بوين ام دائما كتبقى بعيده على هاد على هذا. اي فوالا لونغل تيتا. دونك هذا انفاريونس باغ روتاسيون autour de l'axe OZ. L'invariance par rotation autour de l'axe OZ. A, il ne dépend que de R et de θ. A, elle est portée par quel vecteur? Normalement, quand on a un vecteur AR suivant ER,
plus A de θ راه ماشي كيتعلق بθ la composante Eθ suivant E de θ plus A de phi suivant E de phi اشنو قلنا على هاد الفيكتور كلها راها باراليل مع ليليمون دو كورون يعني باراليل مع او في هذه هي الفيكتور او في ركز معايا مزيان في لي سيستيم دو كوردون داك اللي عنده شي مشكل في لي سيستيم دو كوردوني راه ما عندي ما ندير له دونك هذا الي باراليل مع او في بمعنى هاد لا كومبوزونت ا دو ار الي نول لا كومبوزونت ا دو θ الي نول لو بوتونسيال فيكتور دونك اشنو عنده لو كومبوزونت ا او بوين ام راه هو ا دو في ياك ا دو في سويفون كوا ا دو في سويفون او في qui est égal mu 0 ok sur 4 pi l'expression اللي لقينا قبيله mu 0 sur 4 pi m شوف معايا مزيان m produit vectoriel r sur r à la puissance 3 وركز دابا فاش كنقول لو موديل a de phi دونك من هنا a de phi égal à quoi a de phi la composante a de phi هي لو موديل دو a اللي هي mu 0 sur 4 pi 1 sur r à la puissance 3 ياك fois le module de quoi le module ديال produit vectoriel m produit vectoriel r يلا قول لي شنو هو الموديول ديالو ديال البرودوي فيكتوريال هو الموديول دو ام فوا الموديول دو ار فوا سينوس اشنا هي لونغل بين ام و ار الدراري هي تيتا يا تيتا ها ام ها او ام ها او ام اللي هي ار و ام راه هي الفيكتور ار ولونغل بين ام هي هذه لونغل بيناتهم هي تيتا يعني السينوس ديال ديك الزاويه هذا راه البرودوي فيكتوريال هذا البرودوي فيكتوريال هو سينوس دو تيتا donc qui est égal à mu 0 sur 4 pi 1 sur r à la puissance 3 هذا هو m r sinus de θ. Donc la composante A de phi هي mu 0 sur 4 pi m sinus de θ sur r au carré ماشي r مع r. أنا لقيت la composante A de phi. باش متفقين خصني باش نجي نديريفيها باش نحسب الروتاسيونيل خصني ضروري ما سميتو خصني ضروري نحط لا كومبوزونت كل كومبوزونت بوحديتها دونك A de phi اللي بقات لي بوحديتها دابا اون كوردوني سفيريك كيعطيها لكم دونك الروتاسيونيل اون كوردوني سفيريك ضروري غادي لكم رابيل في هاد لابارتي هادي اون دون روتاسيونيل دو A égale 1 sur R sinus θ هذه ما تحفظوهاش كتعطى لا ديريفي بارابور à θ de quoi de A phi ok de A phi la composante A phi sinus de θ متفقين moins la dérivée de la composante A de θ par rapport à phi suivant E de R حاولوا انكم تركزوا معايا مزيان في هاد لابارتي plus 1 sur R sinus θ هذا الروتاسيونيل اللي كيعطيه لكم في الرابيل ماتيماتيك 1 sur R sinus θ la dérivée de AR par rapport à phi donc انت خصك تعرف AR A de θ A phi moins sinus de θ la dérivée par rapport à R donc يقدر يعطي لك بغير يدوخك ولكن خصك إليميني نتايا الاخرين donc هذا كله suivant E de θ plus 1 sur R ok la dérivée par rapport à R de R fois A de θ, c'est bien, moins la dérivée de A de R par rapport à 2 θ, suivant E phi. مزيان دونك اشنو عندي هنا A اشنو عندي A de R elle est nulle A de θ elle est nulle A de phi راه هي لي ديفيرون دو زيرو اللي عندي هنا فين هي A de θ نضرب على A de θ A de R A de phi غتبقى A de θ غتمشي A de R غتمشي واش متفقين دونك اشنو غيجيني بي ايكال روتاسيونيل دو A شنو غيبقى ليا بي ايكال روتاسيونيل دو A غيبقى ليا هذا 1 sur R sinus de θ la dérivée par rapport à θ de quoi de A phi la composante A phi fois sinus de θ suivant quel vecteur suivant ER اشنو غيبقى ليا هذا غيمشي بحالو هذا مشى بحالو بقى لي هذا افيك لو موان غتمشي السينوس مع السينوس ركز مزيان غتمشي هاد السينوس مع هاد السينوس اشنو غيبقى لي هنايا غتبقى ليا موان ما ننساش لو موان هاد الموان ما ننساهاش موان 1 sur R la dérivée par rapport à R de R fois la composante A phi suivant E de θ شكون اللي عنده شي كيستيون هنايا شكون اللي عنده شي كيستيون في هاد لابارتي قبل ما نكمل
الكالكول ديالي شكون اللي عنده كاين شي كيستيون في هاد لابارتي هادي ماشي وي شوف في l'expression ديال الروتاسيونيل دو A في مهم. داكشي اللي بدا او فيه اها علاش تانولا فين هو اللي حدا في الانيلا ديرون AR sur ديرون θ و 1 sur R ديرون R لا نول راه نول هاد لي كومبوزون ما مشيتش قبيله قلنا راه نول قلنا راه هذا اللي باراليل ا او في دونك نا با دو كومبوزون سويفون تيتا نا با دو كومبوزون سويفون ار دونك هذا اللي نول الا كان هذا زيرو زيرو مضروب في هذا زيرو دونك اشنو غيبقى لي هنايا هذا زيرو حتى هو هذا زيرو لا كومبوزون ا ار بحال كنقول لك ا ار بحال كنقول لك ا اكس ا ايغريك ا دو زد واش متفقين حتى هادو ا ار ا تيتا اي في حيت انا خدام في لي كوردوني سفيريك ار اي تيتا اي في دونك الفيكتور غتكون عندها كومبوزون سويفون ار كومبوزون سويفون تيتا كومبوزون سويفون في وهنا لقيت لا كومبوزون ا في il dépend دو كوا ا في راه داله باش كتعلق نقدر نجي نكتب لك هكذا نجي نقول لك اودي راه ا في باش كتعلق ا في راه سي اون فونكسيون كي ديبون كتعلق بار وكتعلق بتيتا ا في انديس في واش فهمتيني ولا ما فهمتينيش دابا واش فهمتيني ولا لا اوكي دونك كان اليميني هاد لا كومبوزون ا تيتا كان اليميني ا ار دونك راه نطلق لونجستروم باش تعاودوا هاد الشيء هذا ديزاكتيفيو لي ميكرو الا ساليتو اوكي اشنو باقي ليا دابا بقى لي دابا غير التعويض اشنو غنجي ندير هنايا الا قبضت هذا وضربته في سينوس دو تيتا دونك ا في فوا سينوس تيتا نجي لهادي مثلا نجي لهاد لا ديريفي هادي لا ديريفي بارابور ا تيتا دو ا في فوا سينوس دو تيتا ايكال لا ديريفي بارابور ا تيتا اش كتساوي لا كومبوزونت ا في ها هي ميزيرو 4 بي ام سينوس تيتا سور ار او كاري ميزيرو سور 4 بي اشنو غتكون عندي هنايا ميزيرو سور 4 بي ام سينوس تيتا سور ار او كاري هادي اف نضربها في سينوس دو تيتا يلا هادي ميزيرو ام سور 4 بي ار او كاري ما كيتعلقوش بار ما كيتعلقوش بتيتا كنديريفي على تيتا متفقين ما كيتعلقوش بتيتا غيخرجوا على برا غتبقى لي غير الاشتقاق اشنو هو الاشتقاق ديال هادي ديال سينوس تيتا او كاري اشنو هو الاشتقاق ديال سينوس تيتا او كاري هي ميزيرو نعم هي جوج سينوس تيتا كوسينوس دو تيتا ها ليكسبرسيون هذا دونك نجي هاد لو تيرم فاش مازال غنضربو في 1 سور ار سينوس تيتا دونك 1 سور ار سينوس تيتا لا ديريفي بارابور ا تيتا دو ا في فوا سينوس دو تيتا اشنو غيمشي لنا ار مع ار اشنو تعطيني ار على بويسونس 3 اللي هي ميزيرو ام سور 4 بي هاد 4 مع 2 تبقى لي 2 بي ياك غتبقى لي 2 بي اولا نخليها 4 بي ار على بويسونس 3 غنمشي السينوس مع السينوس غتبقى ليا كوسينوس دو تيتا وما ننساش 2 الشباب واش مزيان ما غلطتش حتى شي حاجه ديال الكالكول دونك هذا هو هذا لو تيرم انا حسبته دونك اشنو غنجي نعمل عاوتاني نجي ندير لا ديريفي دو بارابور ا ار دو ار فوا ا في لا ديريفي بارابور ا ار دو ار فوا ا في اللي هي لا ديريفي بارابور ا ار ا في اشنو قلنا هذا هو ميزيرو سور 4 بي شنو قلنا ام سينوس تيتا سور ار او كاري نشوف نتاكد ميزيرو سور 4 بي ام سينوس تيتا سور ار او كاري ونضربوها في ار الا ضربناها في ار اشنو غتجينا ميزيرو ام سينوس تيتا سور 4 بي غتخرج حيت كنديريفي بارابور ار تيتا راه فيكس كما في الترموديناميك كنديريفي بارابور الفاريابل الاخر راه فيكس اشنو غيبقى ليا لا ديريفي بارابور ار دو كوا ار مع ار او كاري تبقى ليا 1 سور ار اشنو هي لا ديريفي دو 1 سور ار moins 1 sur R. موان 1 سور ار او كاري انا درت له موا هذه هي لا ديريفي بارابور ار دو ار فوا افي شباب واش فهمتيو شي شويه الله يرضي عليكم دونك اشنو باقي لي غنكمل خصني نزيد نكمل نضربوها في موان 1 سور ار الا ضربناها في موان 1 سور ار موان 1 سور ار لا ديريفي بارابور ار دو ار فوا افي الا ضربناها في موان 1 سور ار غتجيني موان ميزيرو ام سينوس تيتا سور 4 بي 1 سور ار 3 مزيان
نجي نعوض دابا بكل بساطه في ليكسبرسيون ديال لو شون مانيتيك. تحيد هذا هو الموجب. سي تري بيان نحيدو الموا دونك فوالا بي ايكال روتاسيونيل دو ا كي تيكال نجمعو هاد لي تيرم هاد لو تيرم الاول فين هو لو تيرم ميزورو ام دونك هاد ليكسبرسيون هذا اللي سويفون او ار هذا ياك نرجعو لبي هذا اللي سويفون او ار الاخر سويفون او تيتا لي سويفون او تيتا بلس ميزورو m sinus θ sur 4pi R3 suivant E de θ. Donc, qui est égal à mu0 fois m sur 4pi R à la puissance 3 de cosinus θ suivant ER plus sinus de θ suivant E de θ. هذا هو le champ magnétique. تقدر تخلي هاد l'expression بحال ما هكا. Donc, le champ magnétique راه عنده la composante B de R suivant ER plus B de θ suivant E de θ. Donc B de R راه هو هذا هو هاد الاكسبرسيون هذا هو B de R B de θ راه هو هذا. متفقين الدراري ولا متفقينش؟ وي دونك ممكن نجيو نكسبريميو اون فونكسيون ديال المومون ديبولار. دونك نرجع لكم لهنايا. اوكي نرجعوا لهنايا كاين عندنا واحد لا بروجيكسيون في لي كوردوني سفيريك. دونك فاش كتكون عندي هنايا كا هكا هاد الفيكتور هادي هي او ار اون كوردوني سفيريك هاد لونغل هادي هي تيتا سي بون وهادي هي اورو سي بون. واشنو قلنا في هاد لونغل هادي هاد الفيكتور هادي هي او دو تيتا وهاد لونغل هادي هي تيتا. دابا خذ معايا الفيكتور كا ايكال اكوا كا ايكال اكوا كوسينوس تيتا او ار غير كنسقط كندير الاسقاط موان سينوس دو تيتا سويفون او دو تيتا. راه الا كانت هادي او تيتا غتكون هادي موان او تيتا. شوف المنحل عام معاكس موان او دو تيتا. متفقين مزيان. اشنو باغي نجي نعمل انا؟ دونك الا قبضت انا دو كوسينوس تيتا او ار دونك ممكن نقبض هادي. دونك الا اشنو غنجي نعمل دونك الا قبضت ام فاكتور دو كوا دو 2 cos θ او ار بلس سينوس تيتا او دو تيتا ياك. ودرت ام اشنو غنجي ندير دابا؟ انا خصني نخرج هنايا خصني نخرج بحال غنخرج كا سكالير او ار باش نخرج لك ام سكالير ار. هذاك ليكسبرسيون اللي عطاكم في ليكزيرسي اللي عطاكم هو في الكور. دونك غنجي ندير هنا 3 cos θ او ار بلس سينوس تيتا او تيتا. اشنو خصني هنا باش نرجع لهنايا؟ زدت كوس تيتا او ار غنقص كوس تيتا او ار. شتي من لهنايا لهنا كانت عندي 2 درت هنا 3 موان كوس تيتا او ار باينه ياك. دابا تشوفوا الهدف لاش غادي نوصل انا لهنايا. دونك كي تيغال هاد سينوس تيتا سينوس تيتا او ار سينوس تيتا او تيتا موان كوس تيتا او ار ايكال كوا هادي موانكا موان كا. سي تري بيان موان كا هادي. دونك هي تيغال ام فوا 3 كوس تيتا او ار موان كا. مزيان. ايكال كوا كوسينوس دو تيتا. كوس تيتا الا بغيتي كوس تيتا من هاد الاكسبرسيون هذا ايكال كوا كوس تيتا من هاد الاكسبرسيون هذا. غندير البروجيكسيون على او ار كاسكالير او ار ايكال كوا كاسكالير او ار كاسكالير او ار هي كوسينوس دو تيتا. من لهنايا شوفها انت هكا وها او ار المنظم ديال هذه 1 فوا 1 في كوسينوس دو تيتا هو كاسكالير او ار. دونك غنجي ندير لك هنايا ام غتجيني 3 اشنو هو كوسينوس دو تيتا هو كا سكالير او ار. هذا هو هذه هي كوسينوس دو تيتا ونزيد او ار هنا ما ننساهاش موان كا. متفقين؟ دونك اشنو عندي هنايا ام فوا كا. اشنو هي ام فوا كا؟ ام فوا او زد. ام راه ايكالا اي فوا اس سويفون او دو زد اللي هي كا اللي هو لو موديول ديال ام سويفون او دو زد. ام راه طالعه الفوق لو مومون مانيتيك. دونك هذه هي 3 ام. دونك الا دخلناها لهنا شنو غتجيني؟
شنو غتجينا الشباب 3 M m scalaire ER moins m fois k اللي هي moins m متفقين oui دونك avec هاد لي ترانسفورماسيون هادي هنا راه لو moins avec هاد لي ترانسفورماسيون on obtient b اوكي هاد اكسبرسيون هذا اللي قلت كله هذا هو m هاد اكسبرسيون هذا 2 cos θ ER اللي هنايا هو هاد اكسبرسيون هذا هو 3m scalaire ER moins m نجي نعوض في الاكسبرسيون ديال بي ها هو نكوبي لكم دونك كلها وكيفاش يدير هاد لا ميثود فهاد لا ميثود هادي انت اللي حبيت المهم توصلنا لهاد الاكسبرسيون اوكي باردون نكوبي تما دونك لا نكوبي هنايا دونك ايغال à mesurer ok sur 4pi c'est bon r à la puissance 3 m fois هاد الاكسبرسيون هذا راه هو اللي لقينا هنايا راه m fois هاد الاكسبرسيون كله راه هو 3m اللي هي 3 m scalaire ER sur r à la puissance 3 هي عندنا هاد r à la puissance 3 نخليوها هنايا شنو اخر moins m sur r à la puissance 3 اوكي ممكن نديرو هاد لابارتي هادي هاد فيكتور ER نخليوه هنايا r3 نخليو r3 هنايا باش غادي نعوضو m اشنو قلنا على الفيكتور r راه هي r suivant ER دونك ER égale à quoi راه هي r فيكتور sur r دونك 3m اشنو غتجيني ER راه هي r sur r ولا لا متفقين الشباب Oui. دونك عندي هنايا m suivant ER يمكن كاين عندي R à la لا puissance لا لا 4 là لا باقي لنا واحد ER هنايا نشوف هنا عندنا m scalaire ER باقي لنا شي حاجة هنايا خاص R واحدة أخرى خاص صبر فين هي m scalaire ER نورمالمون هذا راه فيكتور m scalaire k اوكي هي هذيك عندنا شي غلط يمكن نسينا شي وحدة هنايا لا هي فهاد السطر كاينة K فوق R سكالير R سكالير R دونك k scalaire ER هي كوسينوس دو تيتا عوضناها دونك قلنا m suivant k m suivant k راه هي اها هذه هي m سكالير ER باقي لنا واحد ER أخرى ياك باقي لنا ER أخرى حيت راه فيكتور هذا دونك نقولوا m سكالير ER suivant E de R دونك نعوضوا هاد E de R هذه اللي هنا شنو غتجيني E de R غتجيني R أها E de R الأولى هي R sur R E de R الثانية هي R sur R أخرى اللي هي R au carré moins M صافي دونك هنا لقيت ليكسبرسيون ديال بي واش فهمتي واش السبب كانت خاصنا غير واحد او دو ار او دو ار الاولى هي ار سور ار ها هي او دو ار الثانيه هي ار سور ار افيك الار الاولى هي ار او كار وهكذا كون لقيت ليكسبرسيون ديال لو شون مانيتيك créé par un dipôle bien sûr dans l'approximation dipolaire واش متفقين هنايا دونك فهاد ليكسبرسيون هذا فهاد ليكسبرسيون راه تقول لي من هنايا باللي بي دو ار ايكال كوا بي دو ار راه هي ميزيورو m fois cosinus de θ sur quoi Mesure m cosinus de θ sur 2pi r à la puissance 3 b de θ الشيء اللي كنعطيكم في الديابو هو هي mesure m sur 4pi r à la puissance 3 sinus de θ واش متفقين الشباب في هاد لابارتي ولا متفقينش شكون اللي عنده شي كيسيون هنايا شكون اللي عنده شي كيسيون جيسبيغ هادشي يكون لكم واضح غادي نزيدكم واحد لابارتي اللي هي مهمه بالزربه نزيدها لكم اللي هي لي ليني دو شون ليني دو شون اشنو هما لي ليني دو شون كما قلنا لين دو شون دان ديبول اشنو هما لي لين دو شون هي ان يكون عندنا لو شون مانيتيك يكون باراليل مع الدال
هاد ليكواسيون كتعني باللي بي برودوي فيكتوريال دي ال الي نول. دي ال هو الفيكتور دي او ام، واش متفقين؟ بمعنى هاد ليكواسيون بمعنى نقول لك باللي بي برودوي فيكتوريال ديبلاسمون اون كوردوني سفيريك الي نول. بي اشنو هما الكومبوزونت اللي عند بي؟ بحال تقول لي هو عنده بي ار، عنده بي دو تيتا برودوي. اشنو هي دي او ام؟ هي لي كومبوزون ديالها هي كوا؟ هي دي ار، ار دي دو تيتا. اوكي هنا ما عنديش لا كومبوزونت، خدام ا دو دي بي ار بي دو تيتا دي ار هذا ايكالا فيكتور. ديفلوبي البرودوي فيكتوريال بحال ديتيرمينون. اشنو غتعطيك؟ غتعطيك باللي دي ار سور بي ار اوكي ايكال ا ار فوا دي دو تيتا سور بي دو تيتا. مزيان. دونك من هنا شنو غنلقى؟ باللي دي ار سور ار، دي ار سور ار ايكال كوا؟ من هنا دي ار سور ار ايكال كوا؟ ايكال بي ار سور بي دو تيتا سوفون دي دو تيتا. ها لقيت هاد ليكواسيون هادي، نزيد نكملها ايكال كوا بي ار. يلا قبضهم نقسمهم وحده على الاخرى. ها هما الا سولكم على لي لين دو شون، يعني هادو هما جميع الحالات. هاد الدوكيمون هذا غيلخص لك كلشي، يعني جميع الاسئله اللي ممكن تلقاهم في الديبول. يعني شي حاجه من غير هادشي راه ما كاينش، سيرتو نتوما ما تخطاش معاكم مزيان. دونك بي ار سور بي دو تيتا، ركزوا معايا شنو غنعمل هنايا. دي ار سور ار، يلاه بي ار سور بي دو تيتا شنو خرج ليا؟ هذا انا غتبقى ليا ان دومي، ياك؟ غتبقى ليا ان دومي ولا بي ار سور بي دو تيتا هنا ان دو مع الكاتر. دونك ان دو غتبقى ليا ان دومي اللي هي دو، غطلع الفوق دو. دو كوسينوس دو تيتا سور سينوس دو تيتا دي دو تيتا. واحد الحاجه مهمه في الانتيغراسيون، شكون اللي كيعرف يحسب هاد الانتيغرال؟ شونجمون دو فاريابل. دونك اون بوز مثلا اشنو غنجيو نديرو هنايا؟ هاد كوس تيتا فوا دي دو تيتا ايكال كوا الديفيرونسيال ديال سينوس دو تيتا. الديفيرونسيال ديال سينوس دو تيتا بحال في الترموديناميك هي لا ديريفي ديال سينوس دو تيتا، لا ديريفي ديال اف بارابور ا تيتا مضروبه في دي دو تيتا. اشنو هي لا ديريفي ديال السينوس؟ هي كوس تيتا دي دو تيتا. دونك هاد الانتيغرال اللي غيعطينا هي دي ار سور ار ايكال 2. هاد كوس تيتا دي دو تيتا هي دي ديال سينوس دو تيتا سور دي دو دي دو سور سينوس دو تيتا. بحال اللي خليك سينوس هاد المره هو واحد كغون اكس على اكس. اشنو هو الانتيغرال ديال كغون اكس على اكس؟ الين كغون اكس. يلا انتيغرون هنايا غتعطيني هنايا الين دو ار ايكال كوا؟ ايكال ا 2 الين سينوس دو تيتا. متفقين؟ بليس واحد لا كونستانت، بلس كونستانت، يعني الين دو ار ايكال كوا؟ الين سينوس تيتا او كاري بلس واحد لا كونستانت. متفقين؟ هاد لا كونستانت نقدروا نسميو هاد لا كونستانت نسميوها هي الين ار زيرو نسبة لالين ار ايكال الين ار زيرو. لا كونستانت من هنا لهنا اون بوز باش غير نسامبليفي الكالكول سي ايكال الين ار زيرو كونستانت. مزيان. دوك من هنا شنو غتجيني؟ الين دو ار ايكال كوا؟ الين ار زيرو فوا سينوس تيتا او كاري. دونك ار ايكال ار زيرو سينوس تيتا او كاري. كلها عنده لا ميثود ديالو باش يحل هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. ار ايكال هادي سي ليكواسيون، هادي سي ليكواسيون إلا طلب منكم، إلا قال لكم هادي هي ليكواسيون. اوكي ليكواسيون او لين اوكي دو شون. هادي هي ليكواسيون دو لين دو شون مانيتيك بوغ ان ديبول. واش متفقين؟ دوك هنا باش غتجي تراسيها، راه عطيتكم في الاخر، ممكن نجي نتراسي هاد الاخرى نبريزونطيوها. اوكي بلي فالور. دونك الا كان لي فالور ديال تيتا شحال غيساوي ار؟ دونك الا كانت تيتا كتساوي زيرو، ار شحال غادي يساوي ار؟ سينوس زيرو زيرو. الا كانت تيتا كتساوي بي سور 6 ايكال كوا؟ سينوس بي سور 6 هو ان دومي، ان دومي او كاري هو ان كار، ار زيرو سور 4. يلاه شنو هما لي زونغلي باقي لنا؟ بي سور 4 ايكال كوا؟ بي سور 4 سينوس ديالو هو غاسين 2 sur سور 2، racine de 1 sur racine 2 يعني ار 0 sur 2 مع الكاري. اشنا هي بي سور 3 اي بكالكولاتريس ديرها. سينوس بي سور 3 ايكال كوا؟ ايكال كوا سينوس بي سور 3 هو غاسين 3 sur 2. دونك غتجينا ار 0 غاسين 3 غيولي 3 sur 2 غتولي 4 مع الكاري. يلا سينوس بي سور 2، سينوس بي سور 2 ايكال 1، 1 او كاري هو 1 هي ار 0.
نجي عاوتاني 2 بي سور 3 شحال غتجيني في 2 بي سور 3 وهنا غادي 3 بي سور 4 اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك لا فيغور دونك في هاد كيفاش غيجيك لا فورم غتجيك بحال ما هكذا فوالا بحال هنا في لاكس زد مزيان. هنايا فين عندي إيكغيك شوف معايا إلا كانت عندي لونغل إلا كانت لو بوان ام هنايا هاد لونغل هي تيتا هذه كنقصد بها تيتا. دونك إلا كانت تيتا إيكال زيرو يعني لو بوان ام فين كاينة لو بوان ام كاينة في لاكس واش متفقين يعني لو بوان ام كاينة في لاكس او زد. إلا كانت تيتا إيكال زيرو ار إيكال كوا ار إلي نول لو غايون إلي نول أنا هنايا في هاد لو بوان ركز نجيو لتيتا إيكال بي سور 6 إيكال كوا ار يلاه نجيو لتيتا ار فوقاش كيساوي ار زيرو بي سور 2 يعني لونغل تيتا كتساوي بي سور 2 هذه هي تيتا يعني هنا فين جاتني لو بوان ام هنايا بور بي سور 2 ها هي بي سور 2 من لهنا اوكي حيت هذه هي او دو زد وقلناها لو بوان ام الا كانت تيتا جات البي سور 2 غتنزل ام من هنايا دونك هنايا فين عندي لو غايون هذا هو ار زيرو متفقين هاد لا ديستونس كلها هي ار زيرو ار ايكال ار زيرو مزيان. نجي لهنايا بشويه عليا ونبقى نعوض الا كانت تيتا ايكال بي سور 6 فين غتجيني بي سور 6 ندير لونغل بي سور 6 شي حاجه بحال ما هكذا تقريبيا بي سور 6 ايكال كوا ار ايكال ار 0 سور 4 ار 0 سور 4 غنقبض هذا نقسمو على جوج على 4 دونك غتجيني شي حاجه بحال ما هكا دونك هذه هي بي سور 6 وهنايا ار 0 سور 4 ها لي بوين ديالي. نجي بي سور 4 بي سور 4 ايكال كوا ار 0 سور 2 نجي مثلا بي سور 4 غتجيني شي حاجه بحال ما هكا غتجيني ار 0 سور 2 النص ديال هذا شي حاجه بحال ما هكا ار 0 سور 2 نجي لونغل اشنا هي لونغل بي سور 4 بي سور 3 دونك فاش غنجي نرسم لا كورب كله غنتبع هاد لو بوين غتجيني شي حاجه بحال ما هكا لي ليني دو شو اوكي. وفي هاد لا فورم حتى هما دونك هذا هو لورينتاسيون ديالنا في هاد لا فورم هذا غتجينا شي حاجه بحال ما هكا. ولي لين دو شون كيفاش تيكون لو شون عليهم في هاد لو بوين هادي مثلا لو شون تيكون طونجون راه عنده لا كومبوزون بي ار و بي دو تيتا كيفاش كيكون لو شون في هاد لو بوين هادي هكذا كيكون لو شون الا قالك طراسيهم واش متفقين. دونك حنايا هادشي كنظن كافي بالنسبه للديبول مانيتيك حيت في الديابو عندكم غير جوج ديال لي ديابو عندكم غير فورمول مع فورمول ديمونستراسيون ها هو هذا الديمونستراسيون بيان ديتايي. من النصيحه اللي كنقدم لكم الا ما خدمش معكم مزيان الديبول خدموا هادشي خدموه ولكن ركزوا على التيغم دومبير ولو كالكول باغ لا لوا دو بيوسافا. متفقين الشباب؟ وي مسيو غتحط دابا لونغوجيسترمون غير تشارجا وصافي غير تشارجا ونحطو لكم. ميرسي مرحبا يلا تصبحوا على خير. شكرا أستاذ. شكرا.